في بعض الناس اللي عندهم مشاكل شديده في الجيوب الانفيه ومخاط وحاجات زي كده، بيبقى الافرازات طول الليل، طول ما هو نايم الافرازات دي بتنزل وبتتجمع في منطقه الزور هنا، وبتبدا تنزل في منطقه القصبه الهوائيه. الافرازات ديت اول ما بيصحى من النوم بيفاجئ ان المكان ده مليان بلغم، في بلغم كتير. يقول لي يا دكتور انا اول ما اصحى من النوم لازم اكح كده، اطلع البلغم هنا بيبقى في زوري في الحته دي، وساعات بتفه، ساعات مش لازم كحه. ده في الغالب لو سالته بتلاقي عنده اعراض جيوب انفيه اللي هي انسداد في الانف، رشح، حركه النحنحه دي كتير موجوده معاه. فده في الغالب برضو ده بيكون حساسيه الانف. تمام. وبتتجمع في المكان ده وعامله له التهاب مزمن، وبيحتاج يكح الصبح اول ما يصحى من النوم.